السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا. يا رب تكونوا بأحسن صحة وأحسن حال، وما زالت سلسلة وصفات جدتي معانا مستمرة. والنهاردة جيت لكم بعلاج أو طارد للبلغم والسعال في ليلة واحدة بس، عن طريق وصفة بلدية احنا هنتبعها. زمان يا جماعة ما كانش في دكاترة منتشرة طبعا زي الوقت. أجدادنا بتوع زمان كانوا دايما بيدوروا على الحاجات اللي هي البلدية اللي هم يقدروا يعملوها على ايدهم، ويعالجوا نفسهم من امراض كتير جدا جدا. ربنا يعافينا ويعافي المسلمين ويشفي كل مريض. النهارده جيت لكم وصفه يقدر يستخدمها الصغير والكبير، وصفه خارجيه بس في نفس الوقت هتقضي على البلغم والسعال في ليله واحده بس. وصفه من مكونات بسيطه جدا وموجوده في مطبخك. كل اللي احنا عايزينه زنجبيل وعسل نحل وزيت زيتون ودقيق. المكونات معانا: معلقه من الزنجبيل. هنا تقدري طبعا تستخدمي الزنجبيل المطحون او الزنجبيل الطازه اللي هو بيكون متوفر عند اي خضرواتي، بس انا مش هستخدم النهارده معايا في الوصفه دي غير الزنجبيل المطحون. لو هتستخدمي الزنجبيل ده تقدري تاخدي منه بتقشريه وتفرميه، بتاخدي مقدار معلقه صغيره للوصفه بتاعتنا النهارده. كمان هناخد معلقه من دقيق بمعلقه صغيره. تمام. وهنضيف ليها معلقه من زيت الزيتون ومعلقه من عسل النحل. هندوبهم كويس بحيث ان احنا نحصل في الاخر على عجينة. اهم حاجة ان احنا نلخبط المقادير كويس جدا. زي ما انتوا شايفين احنا هنا حصلنا على عجينة اهو. هنحطها على جنب لما نحضر معانا الشاشة المستخدمة. ده شاش طبي بتقدري طبعا تحصلي عليه من الصيدلية، وكمان قط طبي بتجيبيه من اي صيدلية حواليك. تاخدي جزء من القط انا كده حصلت على الشاشة المستخدمة. كل اللي احنا هنعمله هنضيف عليها العجينة بتاعتنا اللي احنا حضرناها مع بعض بالشكل ده. شايفين؟ بعد كده بتحطيها على الصدر، منطقة الكحة بالظبط على الصدر، سواء كنت كبيرة صغيرة بتستخدميها عادي. وبتثبتيها من بره ببلاستر الجروح، وده كمان متوافر في الصيدلية. بتقطعيه كده. طبعا مش هحطها عليها، لكن انا محضره الواحده فاضيه اهي ان انا اعرفكم ازاي. بتحطيها على الصدر كده وبتثبتيها باللزق من كل اتجاه. تمام. طبعا على منطقه الصدر بتحطيها البلاستر ده، بتثبتيه. ما تحطوش دايما يدور عشان لما تيجي تنزعيه ما تبقاش فيه مشكله عندك او انه يوجع. لا، بتحطي كده واحده هنا وواحده هنا وواحده هنا وواحده هنا قبل النوم ب3 ساعات، وبتسيبيه لتاني يوم الصبح. بتقوم الصبح ان شاء الله ان شاء الله لا بتلاقي سعال ولا بتلاقي كحه ولا بتلاقي بلغم ولا بتلاقي اي حاجه.
هي من اول مره الحمد لله هتجيب معاكي نتيجه، ولكن لو الحاله كانت معاكي مشتده بتكرري العمليه تاني يوم وبس. يعني كل اللي انت محتاجاه هو الخلطة بتاعتنا، تحطيها مباشرة على الصدر وبتثبتيها من خلال الشريط اللاصق الطبي، وقبل النوم ب3 ساعات بالظبط، وبتسيبيها طول الليل وانت نايمة. احرصي ان وانت بتتقلبي، سواء كنت طفل او كبير او راجل او امرأة، وانت بتتقلب بالليل انك ما تتشالش منك، وقوم الصبح عادي انزعيها وارميها. وان شاء الله من اول استخدام بتلاقي مفيش اي حاجة عندك. شاشة طبية، وصفة طبية، وصفة بلدية رائعة جدا جدا. يا رب تجيب معاكم نتيجة، ويا رب اكون قدرت افيدكم. لو بيعجبكم الفيديوهات بشكل عام وبقدر افيدكم واوصل المعلومة الصح، ما تنسوش باللايك وشير على قد ما تقدروا عشان الفايدة تعم. انت بتاخد حسنات وانا باخد حسنات، الدال على الخير كفاعله. كمان نوروني باشتراككم في القناة مع تفعيل علامة الجرس ليصلكم كل جديد. أعزائي الكرام، دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.